يعني استفسار سريع سريع وبسيط، يرد علينا اي واحد يعني عنده جواب على الاستفسار هذا. حلوين حلوين. السعودية تو يعني وين ناويين توصلون؟ واحد يفهمنا. يعني قبل فترة رونالدو قلنا يعني صح، نمت صحيت على كابوس، قلت ولا رونالدو مستحيل، طلع مو كابوس، طلع حقيقة يا ولد. رونالدو طلع بالسعودية، تقبلتها بالنعل، لازم تتقبلها خلاص. رونالدو بالسعودية، نمنا فترة نص موسم، نمنا صحينا على كوابيس. شكو وين رايحين يا جماعة؟ بس فهمونا على مود الواحد لا ينجلط من وراكم. نيمار يا جماعة اللعب صار نار وشرار. نيمار يعني الهلال راح يفجر ويدمر دمار. نيمار راح اشلخ واعلق واصفق والف بحاجبي. حاجبي؟ هذا حاجبك؟ يا جماعة تتذكرون لما كانوا يقولون ديربي ديل موندو؟ هذا راح يرجع حاليا، راح يرجع خلاص، ومو راح يرجع، رجع رونالدو نيمار. يعني النصر والهلال ديربي الرياض. تخيل يلعن ام القوة، يلعن ام القوة هذول. يعني انا بس اريد اذا اكو واحد مثلا لو باستطاعتي اسال واحد من هذول اللي قاعدين يشتغلون على المنظومة هاي كلها، حلو شكلها مو ضحك. يعني شوفوا شكل السالفة مو نفس الدوري الصيني، السالفة ابعد اعمق. انا بس اريد اعرف، اريد يعني اسالهم سؤال هذول اللي قائمين على هالسالفه هاي، اللي قاعدين يشتغلون على الدوري السعودي، اللي جاي يريدون يعني يوصلوه للعالمية. يا ناس تعرفون جاي تسوون او مو جاي تسوون، انتوا تعرفون ايش سويتوا يا ناس يا عالم يا ولد؟ شنو هذا؟ خلاص الواحد ما يقدر يقول شيء. شوفوا الدوري السعودي السنة هاي في متعه راح تحسها اكثر من الدوري الاسباني، اكثر من الدوري الالماني، اكثر من الدوري الانجليزي. لا تاكل خرا هيك انت صعدت حيل. اهدى شوية، اهدى وخل ناخذ ونعطي. يعني وين تريدون توصلون انتم؟ اقسم بالله شيء مو طبيعي. شوف انت، شوف الانتقالات اللي صارت، شوف الفرق، شوف شلون تغيرت يعني منظومة نوادي السعودية، تغيرت كليا، تغيرت. انت تشوف مثلا هسه مثلا تريد تشوف لك مثلا نادي الاهلي تو راجع من الدوري الاول، ما ادري الدوري الدرجة الاولى، ما ادري الثاني، ما ايش يسموه هذا، yellow ما تو راجع، نزل العام، نزل تو راجع يا ولد. شوف الانتدابات مالته تتخبل. فيرمينو، محرز، كيسيه، شو اسمه هذاك الثاني بعد، ماكسيميليان، ما ادري شنو، مندي. يا ساتر، انت هذول تاخذهم تروح تحارب، ما تروح تلعب كورة، تاخذهم تروح تحارب، حرر دولة. شوف النصر، رونالدو، ماني، فوفانا، شو يسموه تاليسكا، او هذا موجود من زمان، فولوسيتش، ما ادري كوروفازيتش. يا ساتر، تيلس، ولو هذا مثلا هذا اعوج، انا ما ادري شلون جابوه صراحة يعني. المهم شوف الهلال، نيمار، نيفيز، مالكم مالنا، ماله شغل، اكل خرا، لا تستعبط. نرجع للموضوع. بعد من تريد الاتحاد؟ بس بنزيما وكانتي كافي خلاص، فابينيو. يا جماعة ايش قاعد يصير؟ وطبعا كل ما انتقل لاعب من العيار الثقيل، كل ما انتقل لاعب للدوري السعودي من العيار الثقيل، تسمع صياح من العيار الاثقل. يا جماعة يا جماعة، هسه انا انسان عراقي، انا ما لي علاقة اذا تطورت حلو، اذا تطورت الرياضة بالسعودية حلوة، يعني اكو دوري قريب راح حلو، عرفت شلون؟ راح نستفاد، حتى اللي بالعراق راح يستفاد منه بالمشاهدة واذا بتطوير اللعبة بكل شيء. السعودي راح يفتخر بهذا الشيء، لا محالة، يريد يطور رياضته عادي. انا كعراقي لما اشوفها ما ازعل، بالعكس، ليش يعني وين المشكلة؟ خليه يتطور احسن، خليه يتطور. مثلا الصين عادي خليها تجرب، ليش لا؟ ما نجحت خلاص هم فاشلين، مو فالحين بس باكل الكلب واكل القطاوه وما ادري شنو، بزازين ويقلي لك ضفدع، هذا اللي فالحين به هناك. اما منطقتنا تجي تسوي دوري انا اعتقد راح ينجح، لان احنا يعني الكورة معروفة بهاي المنطقة، الناس تحبها، صح ولا لا؟ واصلا المشروع هذا لو ما ينجح رونالدو ما يجيك من الاخير، لان هذا الانسان ما يتحرك منا لهنا اذا مو دارس السالفة. لو ما كان يدري انه المنطقة هاي تحب الكورة وراح ينجح راح انشح حاجبك هيك انشح. لو مو يعني انه رونالدو لو ما كان يدري انه المشروع هذا اذا سواه ما راح ينجح، وقسم بالله والله ما تشوفه وما تشمه رونالدو بالسعودية، ما تشمه. بس يدري المنطقة هاي تحب الكورة، اكو لها ناس هالكوره، اكثر رياضة شعبية بهالمناطق شنو؟ الكورة، معروف. انت يا ولد، انت تتخيل المنطقه، يعني انا قاعد احكي على المنطقة هنا، تدري انت بطوله الخليج لما تصير هي مو بطوله وديه، هي بطوله وديه، تدري تصير بالنعل من قد من الحماس، يعني مو من الاشياء الثانيه، من الحماس. ايه يا ولد، تقول كاس عالم هيك وبطولة وديه. انت تخيل، اكيد ينجح يعني، ورونالدو يدري راح ينجح، فمن هيك اجاك وسوى. انا بس اريد افهم هذول الاجانب، يعني اكو هواية قاعدين نسمع يوميا يطلع واحد من الدوري الاوروبي، من الدوري الانجليزي او الدوري الالماني. اهدى شويه، اهدى. السعودية قاعدة تغري نواعيب بفلوس. انت بشنو قاعد تغريهم انت؟ ها؟ لما ننتقل نيمار الحمار، لما ننتقل، يعني انا ما جاي اسبه يا الهلاليين، لا تسوون على تو منتقل، okay، لا تسوي من زمان يعني وتو منتقل. المهم، بعد ما يلعب باول مباراة بالهلال راح احترمه شويه. نيمار لما انتقل باريس سان جيرمان، انت شنو مثلا؟ انت مثلا اغريته بشنو مثلا؟ يعني عزمته على مجبوز دياي؟ على شنو؟ money لو مو money؟ money لو مو money؟ money. فلا لا تخل اطلع الشيطان اللي بداخلي، يطلع لك كل واحد راسه هالكبر، مو مربع، مستطيل على مثلث، راسه ينطيك 3D، يطلع يقول والله السعودية قاعدة تغري. طبعا هو انجليزي مو يحكي عربي، انا ما اعرف احكي حكي. السعودية قاعد تغري اللاعبين بفلوسهم، ولو ما الفلوس ما حد. وانت الدوري الانجليزي الرقم 1 بالعالم، انت بدوريك ثلاث ارباعه برازيليين، ارجنتينيين، ما ادري، مو انجليز، ثلاث ارباعه. شنو معناها؟ شنو انت اغريتهم بشنو؟ بقنادر؟ انت مغريهم بشنو؟ بصراويل؟ ببوكسرات؟ بشنو مغريهم؟ money، قولها money. بس هي المشكلة وين؟ انت شفت اللي اجى اللي اقوى منك بسالفة ال money، انت تغري، هو يغري اكثر، بحيث اقوى اللاعبين جرهم يمه، تخيل. فانت من هاي السالفة انت مبعور. احنا يعني تفضل استاذ علاء، يعني تفضل. والله لو عندي نعال وهذا كاري نيفل مش انا اشجع مانشستر يونايتد من زمان، كان يلعب بمانشستر يونايتد، بس وراس امي لو انت يمي واكو نعال لا اهفك بديني ساكت. هذا بالوعه بالوعه، اذا افك عليك غير هجمة مرتده، لان ام الناس الحسوده الحقوده. يا جماعه، انا ادري قناتي جديدة واللي يتابعوني مو هواي، يعني حسب المقطع هذا اذا انتشر واذا ما انتشر الناس راح يتابعوني. تسمع كلام منا مناك ما ادري شنو، لا تمشي ويا الهبه، لا تمشي. انا خليه ينجح، وين المشكله؟ الدوري السعودي ينجح، خليه ينجح. حتى اذا صار بيه صرف مو معناته الدوري ما راح يكون قوي لانه جابوهم بفلوس. يا ماكو لاعب ما يروح بفلوس. نيمار مو ابن الحمار هذا مو كان يموت على برشلونه، يموت، الفريق الاول، خلاهم ومشى لو لا؟ خلاهم مشى، خلاص، اكو نادي دفع له اكثر. الحب واحد وال business واحد. اللاعب اذا ما تحفزه ما يلعب. يعني انت تتخيل هسه اكو لاعب يلعب كورة النادي بدون فلوس؟ اتحداك. لاعب محترف انا قاعد احكي، مو تجيب لي فريق بالشارع نلعب حواري وما ادري شنو شوارع، لا لا، لاعب محترف يلعب بدون فلوس، وين عايشين احنا؟ انت اذا ما تحفزه، ما تنطي، ما راح يطلع اللي بداخله، ما راح يلعب لك، مستحيل مستحيل، انسى. حتى لو انت اخوه بالتوأم، لو طالعين من نفس البطن، ما يلعب لك ببلاش يا حبيبي. نكذب على بعض؟ دوري السعودي يعني وخشم الاعوج. هلا لا ابو هلا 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 لا ابو هلا هلا. المهم يا جماعة الخير، هذا كان مقطعي اليوم. نيمار ابن المزمار انتقل الى نادي الهلال، بالعافية عليكم الهلاليين. يعني مو عبالكم انا شتمته، انا ما شتمته. نيمار نصه نمر نصه حمار، فطلع شنو؟ طلع نيمار. فانا طبعا يعني okay حلو، ما نغش بالعميق على مود شنو؟ على مود ايه. المهم يا جماعة الخير، هذا المقطع اليوم، وان شاء الله اشوفكم بمقاطع ثانية. peace out.